السلام عليكم. عاملين ايه يا حبايبي؟ تعالوا كلوا اتعشوا معايا. عامله معاكم اهو لوبيا ام عين سودا دي، شوربه اهي، عامله فرخه ما شاء الله جميله، والمخلل والسلطه ورز. تعالوا اتغدوا معايا، تعالوا يا حبايبي. انا قاعده باكل اهوت، لسه بتغدى والله، صليت العشاء الاول وقعدت اكل اهو. اه والله لسه مصليه العشاء. شفتوا؟ واحده بتقول لي انتوا يا بتوعات البندر بتاكلوا طقتين في اليوم، احنا فلاحين بناكل 3 طاقات في اليوم. قلت لها احنا ناس زوات، قالت لا احنا بقى اللي الزوات عشان احنا بناكل 3 طاقات، انتوا بتاكلوا طاقتين. إيه اللي عرفك ان احنا بناكل طاقتين؟ ده احنا مش بنبطل اكل، رايحين جايين ناكل، رايحين جايين ناكل، والله ما بنبطل اكل. شفتوا؟ تعالوا كده اتغدوا معايا اهو. انا لسه بتغدى لوحده وحاطه فرخه لوحده اهو، واهو ناكل اهو.